سلام اهلين، ان شاء الله كامل راكم بخير. اليوم حنشارك معكم وصفه سريعة وسهلة اللي هو كراتان بالبسبس، يجي بزاف بنين وايضا اقتصادي وما فيه والو. حنسحقوا في حبه بصل نرحيوها مليح هكذا، ونزيدو شوية زيت للمقله تاعي ولا برمه واش حابين ديروا. نخليو ديك البصل يتقلى مليح مليح مع شوية زيت، ونجيب البسباس اللي عندي ونكون قطعته الى قطع صغيرة بالطريقة هذه. وايضا ندير الدجاج فخاط ولا صدر ولا ماس تاع سكالوب نقطعوهم. والتوابل حنديرو غير فلفل اسود، ملعقة تاع ملح وملعقه فلفل اسود، اصلا البسباس اهو بنين. بعد ما نكون درنا التوابل حنمرقو بشوية ماء ونسكرو على البرمة تاعي ولا المقلاة تاعي، نخليوه مده حتى ديك الماء كل ينشف لنا ويطيب البسباس تاعي. من جهة نديرو شوية حليب، حنا خدمو la sauce تاع الفرماج، ونديرو فرماج اللي يكون يذوب. انا استعملت نابولي، ودرت ايضا حبه فرماج تاع مثلثات، ونديرو شوية فلفل اسود وشوية ملح ونخلطوهم مع بعضهم كل بالطريقة هذه. ومن جهة حندير زوج بيضات، شوية ملح وشوية فلفل اسود كما راكم تشوفوا، خلطوهم مليح مليح. بعد ما وجدنا كلش، وجدنا هذيك la sauce تاع الفرماج، وايضا البسباس تاعي راهو طاب، لكن خلينا فيه يعني شوية la sauce، ما خليناش ناشف. اول حاجة اللي راح نديروها، نديرو شوية la sauce تاع الفرماج اللي خدمناها هي الاولى كطبقه اولى باه ما يجيناش ناشف. انا حبيت ندير فيه la sauce تاع الفرماج، وايضا البسباس تاعي خليت فيه يعني شوية ديك la sauce تاعو باه كي ينشف لنا في ال four ما يجيناش يعني ناشف. انا ما نحبوش ناشف، درت كمية معتبره، استعملت هادو. تقدروا تستخدموا اي moule، سواء moule الكبيس مع حسب الكمية اللي راكم حابينها. انا في زوج افراد درت زوج كيما هادو. ونحط هذاك البيض تاعي والفلفل الاسود والملح اللي خلطناه مع بعضهم، نديروهم من الفوق. والان نديرو الفرماج، ديرو واش حابين واش مالفين تستعملوا. انا نستعمل نابولي، وانتم واش حابين تستخدموا ديروا. الفرماج راح يزيد لها بنه وايضا يمد لها واحد الشكل. شوفوا يا البنات، طيبتها شوية من تحت على درجه 180 درجه، وكي نشفت لي من تحت حليت عليها من فوق، حمرتها، جات واحد البنه يا البنات روعه روعه. جربوها يعني ما كنتش راح تندموا عليها، والمذاق تاعها خيالي. ما تنساوش ابونيو القناة وفعلوا زر الاشتراك. الى اللقاء في فيديو قادم.